سهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى هاد la vidéo تلقاكم باحسن الاحوال، تكونوا بخير على خير يا ربي. في القناة ديالي ديال صوفيا وصفات طبيعيه، اختي جيتك يعني غنجيب لكم البنات واحد الوصفة اللي واعره. يعني داخل بغا ندوش، قلت والو نشارك مع البنات هاد الوصفة اللي معجزه، الوصفة اللي غتبيضك في الدقيقة 90. اختي كوني اكيدة، التبييض، الكلف، التصبغات، النمش، les taches، كلشي. اختي البنات جيت نشارك معاكم. قبل ما اختي كنبدا la douche ديالي كنوجد اختي ال produits اللي غادي ندير، la crème déodorant. البنات هذه فنه البنات، zéro alcool، ها هي راه باينة لكم مزيان. صافي البنات، بارفان، بيجاما، وكندير البنات skin care قبل la douche، فهمتونا البنات؟ يعني كنغسل وجهي، le gel، كنحك السنينات. صافي البنات، الماء ديال السنان كنشلو به فمنا البنات. زوينة البنات، هذا غزال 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 بزاف، كيخلي واحد الرائحة منعشه وزوينه البنات. نجيو البنات الماسك اشنو فيه؟ ها هو البنات، يعني خلطته وقلت والو نشعل الكاميرا ونشارككم مع البنات الوصفة اللي غندير اليوم. دابا قبل ما اختي ندخل ندوش البنات، اشنو فيها؟ فيها اختي عجبني اختي كاكاو، كاكاو هذا البنات، كاكاو المر كاكاو. عجيب لي اختي baking powder، خمارة البنات، غير راس معلقه فقط. تحكوا لي البنات، ها يعني حاكاها. بطاطا البنات، بطاطا فيها كتحصل علينا نشويات اللي هي طالعه وزوينه وكتبيض وكتوحد وكتبيض لينا بواحد الدرجة اللي ما يمكنش. وكنخلطوا البنات بالمزيج ديال النشا وال force البنات اللي تيكونوا البنات في الفريغو. ها هما البنات، نحل معاكم القرعه، ها هو الشو يعني مثلج، كنجبدو غير معلقه البنات. صافي البنات، غادي نعصر هاد العصاره ديال البطاطس. خلطوا البنات بالماء ديال البطاطا اولا الماء ديال الجزر، لحقاش البنات فيهم نشويات اللي زوينة وكيبيضوا لينا وكيفتحونا بواحد الدرجة اللي هي غزاله. ها هو البنات الماء ديال البطاطا، ندير واحد شويه. صافي، وغادي نخلط معاكم البنات. هاد الماسك واعر واعر البنات، جربوه. شوفي اختي، تهلاي لي اختي في بشرتك. واخا البنات تقولوا فصل الشتاء العكز، الماسكات كيكونوا باردين، لا اختي ما تعكزيش ما تعكزيش، بالعكس هاد الفصل هو اللي تيبغي العنايه، لحقاش البشرة ديالنا كتنشف. كيف ما البنات كنوعوا الاغذية في الجسم ديالنا، نوعوا البنات الماسكات في البشرة ديالنا، يعني ما نبقاوش البنات ديروا غير ماسك واحد فقط. شفتوا؟ يعني نعطيوها les vitamines C، نعطيوها اختي النشويه ديال البطاطا البنات، واعرين في التبييض والتوحيد. البنات قبلوا كاع التصوير، شاده التليفون غير بايد، كنخدم بايد. والله البنات ما كنتش معوله اني نصور لكم هاد la vidéo، قلت والله تنشارك مع البنات هاد الماسك اللي غادي ندير دابا حاليا، واعر يعني معروضة بدقيقة 90. دري اختي هاد الماسك غترحمي ليا الوالدين عليه، يعني الترطيب والتبييض وتفتيح البشرة وتوحيد اللون. شو البنات الماسك واعر واعر البنات، جربوه على ضمانتي اختي. البنات كتنساو البنات، كتفرجوا البنات في la vidéo، ما كديروش البنات ال like و subscribe في القناه، في la chaîne ديالي، باش يوصلك اي جديد، وال partage البنات، كتنساو البنات ال partage مع الحباب والعائله. والبنات اللي باغيين وجههم يتنقى ويتصفى اختي، ما عليك اختي غير بهذا الماسك اللي واعر، جربوه البنات وعلى ضمانتي، جربوها البنات راه واعر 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 بزاف بزاف بزاف. البنات كنبغي نشارك معكم اي حاجه، اي ماسك غادي نطبقه على البشرة ديالي حاليا، كنبغي البنات نستافدوا معاكم باش حتى نتوما البنات تشجعوا وديروا اختي ال skin care ديالكم، الماسك ديالكم. ضربي اختي واحد التدويشه فاعله تاركه، تكون اختي ريحتك ريحه النقاوه، ريحتك ريحه زوينه. صافي البنات، كنتمنى البنات هاد la vidéo يكون خفيف ظريف على قلوبكم ويعجبكم هاد la vidéo اللي درت لكم اليوم، والى الفيديو القادم ومع السلامه.